ممكن for the rest ان شاء الله. wow، ما شاء الله. هلا شباب، تكبيس كبسة حواجب سويتهم في البيت. لا، على فكرة بعد بمسحهم بعد شوي، بس اعشاب اعشاب ترى. ياي، حتى حواجبي تتدخلوا فيهم. مهدي شكرا، شكرا مهدي، برودك يا مهدي. امسحيهم وانا اقول لك وش تسوي، ولو امسحهم ما يروحوا، ما يروحوا. ها دقيقة دقيقة، okay دقيقة، wait. ها ما بيروحوا، ما بيروحوا، بيضلوا هم، ما بيروحوا ابدا، ما بيروحوا. شو اسوي لهم؟ شكرا مهدي ورودك. كل شيء. دقيقة نلعب جولة.